أنا يا بني غدا سيطويني الغصا، لم يبق منظل الحياة سوى رب، وحطام قلب عاش مشبوبا قد أشرق المصباح يوما واحتر، جفت به أماله حتى اختر. كانت لنا دار، كانت لنا دار وكان لنا وطن، وبذلت في إنقاذه أغلى ثمن. بيدي بيدي دفنت أخاك فيه بلا كفن، إلا الدماء وما ألم بي الوهن. إن كنت يوما قد سكبت الأدموع، فلأنني حملت فقدهما معا. جرحان في جنبي ثكل واغتراب، ولد أضيع وبلدة رهن العذاب. تلك الربوع هناك قد عرفتك طفلا، يجني السنا والزهر حين يجوب حقلا. فاضت عليك رياضها ماء وظلا، واليوم قد دهمت لك الأحداث أهلا. هم أخرجوك، هم أخرجوك، فعد إلى من أخرجوك. فهناك أرض كان يزرعها أبوك، قد بقت من أثمارها الشهد المذاب. فإلى ما تتركها لألسنة الحراب؟ حيفا تئن، حيفا تئن، وما سمعت أنين حيفا، وشممت عن بعد شذا الليمون صيفا. تبكي إذا لمحت وراء الأفق طيفا، سألته عن يوم الخلاص متى وكيف. هي لا تريدك أن تعيش العمر ضيفا، فوراءك الأرض التي غذت صداك، وتود يوما في شبابك أن تراك. لم تنسها إياك أهوال المصاب ترن، ولكن ملء نظرتها عتاب. إن جئتها يوما وفي يدك السلاح، وطلعت بين ربوعها مثل الصباح، تهتف تهتف سلي سمع الروابي والبطاح. إني أنا الأمس الذي ضمد الجراح، لبيك يا وطن العزيز المستباح. لا تبكين، لا تبكين، فما بكت عين الجنى، هي قصة الطغيان من فجر الحياة. ارجع إلى بلد كنوز أبي حصاه، قد كنت أرجو أن أموت على ثراه. أمل ذو ما كان لي أمل سواه. فإذا نفضت غبار قبري عن يدك، ومضيت تلتمس الطريق إلى غدك، أذكر وصية والد تحت التراب، سلبوه آمال الكهولة والشباب.